فاكره ان اللي حضر الجنازه مش زي ما صرحت بالميديم ان هي اللي حضرت وقرايبها، لا اللي حضر في الميديا هي فعلا. انا ركبت الاسعاف انا ويوسف ورا، هي ركبت قدام، واول ما وصلنا لتراب الغفير انا فوجئت ما لقيتهاش. دخلنا دفناه وطلعنا. فين يا جماعه فين يا جماعه؟ قالوا لي دي مشيت. يعني اللي بتحب واحد زي ما طلعت في الميديا وقالت انا بحبه وبعشقه، طب هو اللي بيعشق حد مش بيفضل لغايه النظره الاخيره؟ والنبي انا عايزاكم تقولوا للدنيا كلها، يقولوا لي يدوني اجابه لده، يدوني اجابه ده. يعني ده بيقولوا اللحظه الاخيره دي مهمه جدا، ان انا خلاص مش هشوفه تاني. يعني ازاي؟ بنمثل على مين احنا؟ بنمثل على مين؟ انا مش عايزه غير حاجه واحده تقولوها لأنكل سعيد اللي هو ابن العيله المحترمه. العيله هي اللي فضلت وهي اللي دفنته وهم اللي وصلوه المثواه الاخير. هم اللي فضلوا عيله ترابيك المحترمه اللي كلهم محترمين وكلهم ناس جماعيين. قالوا لي مشيت، فبقول لهم مشيت. هي متخيله ان في حد هيروح البيت يدور يشوف ايه؟ دول مش بتوع الكلام ده، دول ناس ارقى من الكلام ده، دول ناس فوق الكلام ده خالص، مش بتوع الكلام ده خالص.